السلام عليكم، كي راكم دايرين خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كاع غاية وملاح. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كنت قاعدة في الدار، قلت ندير les pâtes الفطور في الدار، غير انا اللي ناكل les pâtes، الزوج ما يبغيهمش. ce qui fait نستغل الوقت اللي نكون قاعدة في الدار وحدي نروح ندير les pâtes. درتهم غير ب la sauce والخضره، maïs والزيتون. كي يكون عندي الفلفله نزيد تاني الفلفله، ما نبغيش نخلط فيهم بالكفته وسكالوب، نبغيهم simples غير ب la sauce. Voilà. وقلت تاني ندير شربات panaché ب la crème نتبرد بها في العشية. انا القهوة تاع العشية راني ن éviter ها مع هاد الحمى والشميسه، راني نبغي غير حاجة هكا باردة و ça y est. درت هي ديروا فيها لتر ما شوالا الاولى، ديروا نص لتر باش يذوب لكم السكر غاية ويتخلطوا المكونات، ومن بعد كملوا نص لتر الزاوجه. شوفوا عندكم لتر ما وزيدوا لها كاس قل صبع سكر، وتاني مغرف كبيرة l'arôme، اي goût تبغوه، citron، fraise، cocktail، الله يبارك. دروك راهم كاينين بزاف انواع، بزاف les goûts. تشرو غير هاد القرعة هادي الصغيرة غير ب 10 mille ويعمر لكم لي بغيتو. الخطرة اللي فاتت عند ماما درتها لكم، هي دارتها لكم بال citron، عجبتني بزاف وقلت لكم كي نروح للدار غادي نديرها، وراني درتها parce que tellement لي خفيفة وبنينه وتجي ب la crème ما تنشبعش. تبغوا هكا ديوها هكا في الليل، كاع في الليل تتقصروا بيها، تبغوا مع العشية. وشوفوا تخلطوا غاية بال mixeur خير من ال fouet. Fouet غادي تعيو بزاف والسكر يغبنكم باش يذوب. Par contre بال mixeur تتخلط لكم بالخف، وتزيدوا حمض السيتريك نص مغرف كبيرة. شوفوا ما تكتروش منها، حمض السيتريك juste باش تجيكم هذاك ال goût كيما الشربات تاع المحلات تاع برا، حنا اللي نبغوها تجي حامضه وكاع. السر تاعها هي الحمض السيتريك. تاني تشرو كمية تاع 10 mille يعطيكم مليحة، وما تكتروش، ديروا منها مغرف صغيرة في ليتر ما. شوفوا وتاني تخلطوها بال mixeur تاني غاية، وتزيدوا مغرف صغيرة vanille ومغرف كبيرة مازهر. سيو الشربات تاعكم بالمازهر، هاد الاضافة بزاف بنينه. من نهار لي سيتها وذقتها تجي goût يتبدل بالبزاف. وانا تاني كان عندي كمية متاع fraise كنت م congelé اتها خدمت به. دروك ال fraise غير ب 10 mille 15 mille يعطيكم كمية مليحة تاكلوا منها، وتاني اللي بقى دسوه. كي تبغوا ديروا شربات هكا مشروبات خفيفة تلقاوهم هكا الحبات واجدين. بالنسبة لوحده قالت لي في ال commentaire، سقساتني قالت لي كيفاش دخلتي الكرش من مورا زيادة. شوفي حبيبتي، انا الكرش كيشوف ما خرجتليش بزاف باش ندخلها، بصح اللي نقدر ننصحك بها c'est que في فترة الحمل انا ما كنتش ناكل الملح، كنت ناكل demi-sel. علاه؟ نعرف بلي الملح ينفخ. انا كي كانوا يجوا عندي مرضى بالحمل كانوا هكا منتفخين، رجلهم متنفخه، الرقبة، على جال الملح، وكان يطلع لهم la tension. Ça y est، انا ما كنتش ناكل كاع الملح، تما ما نتفختش. غير شهر التالي التاسع اللي نتفخ لي غير شوية كرعيه من الكرش، هذا ما كان. وعاودت سيمانه مور زيادة ولا 15 jours عاودت وليت كيما كنت. وثاني المشروبات الغازية حبستها، ما كنتش نشربها. كنت نحافظ على روحي. Même تاني مور زيادة ما شربتهاش كاع، parce que كي تشربوا المشروب الغازي غادي كرشكم تتنفخ ب les gaz والخياطه غادي تضركم. وتاني انا على جال الخياطة والفت ما نشربش المشروبات الغازية. صدقوني في رمضان وما كنتش نشرب ليموناد، كنت نشرب ال jus، ما كانش ما نشربش. وعندي دروك غير طيات خفيفة، c'est normal تاع ال césarienne، هذا ما كان. هادو بال sport ولا ب la gaine هذيك غادي يروحوا، تما ما عنديش حاجة كرش هكا خارجه ولا. هادو هما النصائح. و obligé مور زيادة ديري sport، زومبا. انا ما نديرش sport، ندير زومبا. كتبوا غير في اليوتيوب زومبا وتشوفوا، هذا رقص normalement، بصح en même temps ينقص لكم في الفخاد، ينقص لكم في دراعكم. انا خطره خلصت شهر تاع زومبا ورحت وتعلمت وشفت كاع كيفاش يرقصوا، كيفاش يديروا. مع الغنى وكاع، حاجة بزاف مليحة. ومن بعد وليت نديرها غير في الدار، ندير هكا kit ولا casque، ندير هذاك الموسيقى التحفيزيه وكاع تاع القوار وكاع، وندير زومبا. شوفوا من بعد درت la crème. الا عندكم نتوما كمية صغيرة خلو تديروهم في الكيسان وديروا la crème تاعكم panachée، يجيكم بزاف بنين. الا عندكم كمية كبيرة ولا زيدوا خلطوا معاه الداخل، زعما كي تميكسو ديروا يجيكم ثاني بزاف بنين. وشوفوا ما نكتبتليش هذه هي. انا نعمر فيه في القرعة. شوفوا طاح، الله غالب مستغليتها، زعما هذه هي اللي قلت نتبرد بها العشية. بقات لي هكا واحد نص لتر هكا، على tellement بنين كاع ما استغليتهاش، بصح كاع هكا وحرنت عليه وعاودته. المهم انا زعما كوزينتي لا بكرت وسيقتها الله الله وحكيتها بالما وكاع. شوفوا من بعد طاحت لي ما سيقت ما والو. من بعد درت طبق للحشا، طاجين بزاف بنين، هذا نعتمده بزاف للضياف وكاع يجي بزاف بنين. وثاني انا زوج ما ياكلش ما كاش ياكل الطواجن من كان عازب، ملي تزوجنا ولا ياكل الطواجن. انا même كي نروح لدارهم نقول لهم اليوم درت طاجين وكاع، يخلعوا يقولوا لي كيف ما كاش ياكل هادو الصوالح وكاع. السر في الطاجين تاعي دوك تشوفوه في التقليه، نقلي غاية و la sauce نجمرها وكاع. هو يقول لي ما نحسها كي دير طاجين ديرة تاع بكري، مع مرمرقه تاع جوازات تاع كيما نقولوا حوانه، فاهمي. بصح انا mais انا وياه ولا نجمر هذيك la sauce تاعي المرقه تجي بزاف بنينه. شوفوا هنايا درت اللحم، قليته غاية في الزبدة الزيت، تطلق بنته في الزيت باش عادة درت البصل ثاني قليته، درت توابل الحرور، زنجبيل، كركم وشوية قرفه، وثاني درت حبه زروديه. انا ما يبغيها ليش هكا مقطعه باينة parce que ما ياكلهاش، بصح كي نرابيها هكا، ما تبانش وتطلق غير الحلاوة تاعها هكا ياكلها. تما الا عندك ولادك ولا ما يبغوش ما يبغوش هكا الخضرة باينة، اطحنيها باش ما تبانش، تطلق غير الحلاوة تاعها وبنتها، هذا ما كان. ومن بعد مرقت، تاني زيتو تاني قليته غاية ومرقت. وشوفوا هنايا كي كملتو كاع ضربت هذيك الطابله اللي فيها الزيت وفيها اللحظة وصوالحي تاع اللي ندوزن بيهم. شوفوا ما لقيت نضحك، ما لقيت لا نبكي، زعما اليوم كوزينتي حلفت ما راهي منقيه، ما بغاش تتنقى، ما بغاش. انا نسيق ونعاود، نسيق ونعاود. من جا الزوج قال لي شكاين، قلت له الدنيا خلات. قال لي بعدا، قال لي زوج قواطه تاع زجاجة تهرسولك الدنيا خلات. قلت له حنا نسا هذا معنا غير ماعين، على جال ماعين، نموتو ونحيو، كان غير كاس يطيح لنا نحزنو عليه. المهم، تاني جبت الدجاج كان عندي. شوفوا انا هذا رسلت لي حماتي في رمضان. شوفوا الحمد لله انا ما سحقيتش، ماما كتر خيرها رسلت لي اللحم، رسلت لي ال dinde، انا تاني شريت الكفتة وكاع، ما سحقيتش كاع هذاك الدجاج. وكيما رسلتها لي هكا مكونجلي، نص دجاج هكا مكونجليه، خليته عاود خليته في ال congelé، دروك قلت نجبده نستغله وكاع نطرفه خير باش نستغله اكثر واكثر وندير به بزاف اطباق. قلعت له الرقبة وتاني قلعت لها المكحاس. احنا هذيك التحتانيه نقولها المكحاس، هذيك اللي رقت تنقلع. تاني درت لكم خطره اللي فاتت كي كنت عند ماما، درت لكم هذاك الطبقة تاع كغاتان غير بالجناح وبالرقبه، يجي بزاف بنين. غير سيوه وشوفوا هذيك la vidéo، غير سيوه. هي طريقتي في تقطيع الدجاج، دوك تشوفوها معايا كيفاش نقطع، كيفاش نستغله، وباش نستغل تاني طروفه بزاف. وشوفوا راه يغبني parce que هنا كان مكونجلي، انا غير قلعته خليته يا ربي غير شوية قد ما يديكونجلا وصاي، مبغيتش نخليه يديكونجلا كاع، خاطر غادي نعاود نرده للفريغو. وراني نقطع فيه هكا غبني، بصح معليش راني غير بشوية نسيت فيه وكاع، ودوك نطرفه. الميزانية دوك تشوفوا هاد الخطرة الزوج جاب لي واحد la paie، واحد الخلصة، اش نقول لكم، قعدت غير نشوف فيها هكا، ما ضحكت ما بكيت، قعدت نقول هادي كي غادي ندير لها، كي غادي نقسمها. دوك تشوفوا معايا في فيديو القادم غادي ندير لكم طريقتي تاع les enveloppes. انا les enveloppes من نهار اللي تزوجت وانا نديرهم عامين، نحس روحي بلي عندي خبره فيهم parce que عامين complet وانا ندير les enveloppes. علاه؟ كان عندي اهداف، كنت باغية نعمر داري. انا في الفيديو اللي قبل كاع الاولى قلت لكم باللي كي تزوجت ما كان عندي والو غير chambre و frigidaire، والحمد لله ب les enveloppes وكاع بديت نشري، بديت كل شهر نعمر الدار، كل شهر نعمر الدار. وليت خلصت نديرها في les enveloppes كيما في البريات ونخليها تكفي شهر تاع الدار، وخلصتي انا كنت نعمر بيها، نيسي كيفاش نعمر بيها الدار وكاع، والحمد لله بشوية بشوية. من زيت حبست هادوك 3 شهور حبست. علاه؟ كنت في دارنا حاجة الاولى، وتاني اللي كنت ملماته شريت به صالون جديد، طوابل، تفريشات جدد، باش انا كي يجوا يبركوا لي جواني في دارنا يلقاو الصاله مستيكيه الله الله وكاع. ومن بعد دخل رمضان، رمضان من المحال تدسي فيه ولا تما رمضان غير تاع ماكله، au contraire تولي تصرفي فيه اللي راكي داساته ولا غير تجبديه و ça y est c'est bon. دروك يكمل رمضان نعاود نولي bien sûr les enveloppes وكاع. قلت لكم انا عندي اهداف بزاف نديرهم، عندي صوالح في الدار بزاف نشريهم. Voilà. انا تاني الجلدة تاع الدجاج شوفوا نقلعها ما نخليهاش. كاين ناس اللي طيبوا بيها ومن بعد كيشغل كي يطيبوا بالزر ولا ب les cuisses يخلوهم بعد يقلعوها، انا نقلعها. قلت لكم دوكو تشوفوا الخلصة كيفاش قسمتها، وان شاء الله باذن الله تكفيني الشهر. وتاني ننصح اللي عندها الكريه وعندها المصروف وعندها الاولاد وعندها الدين، ديري les enveloppes ما تحقريهمش. انا اقسم بالله ملي كنت مخطوبه وكان بغا يقرب عرسي وليت غير نحوس هكا على les vidéos تاع les enveloppes، كيفاش تقسيم الشهرية، كيفاش وتقسيم الشهرية اللي قنتي تقضبي la paie. انا خفت كي قعدت نشوف هكا في les vidéos كاع، خفتي لا الزوج زعما ماشي مجروح هكا اللي يعطيني خلصته ويقول لي هاكي قسميها انتي، هاكي انتي تصرفي في الدار. وليت غير نقرا غير نشوف منه، ايوا ولي خطر على خطر نجبد له على هاد les sujets، على هاد المواضيع، زعما نبغي نخلعه ندهشه باش يعطيني الخلصة au même temps انا اللي نتصرف في الدار. والحمد لله ما كاش عنده اعتراض، عطاني انا اللي نصرف، والحمد لله كنت كيما نقولوا على حسن ظنه، وتاني فرحت روحي بزاف صوالح. و en plus انا المراة انا اللي نعرف شنو نطيب، نعرف شنو نسحق في الدار، الكمية وكاع، ماشي الراجل. وانتي الا كنتي فيا، الا كنتي مخطوبه من دروك قري على هادو الصوالح، من دروك روحي شوفي كيفاش تكسي الميزانية، كيفاش منا surtout لا عندك اهداف اختي، تبغي تخرجي، تبغي تفواياجي من الصيف للصيف، كيفي في الشتا تصرفي على حسابك وتدسي باش في الصيف تروحي au moins déplacer تفواياجي، تصرفي، تروحي تباتي في les hôtels، كي فاهمه يكون عندك. Sinon اللي تبغي تعمر دارها، اللي تبغي تشري الذهب وكاع. من بعد في الفيديو ان شاء الله القادم غادي ندير لكم تاع les enveloppes، وغادي نفهمكم كاع ب les détails كلشي، وشا انا شريت من les enveloppes وشا درت منهم، وحتى شريت ذهب. واه هذه هي. شوفوا هنايا قطعته، ودوك تشوفوا في هذا الفخذ قطعته بين زوج، راني درت لكم وصفه تاع السوفلي غير بهذاك النصف الفوقاني تاع الفخذ désossé ته وخدمت به، وهذاك الفخذ التحتاني درت به غراتا. راني فيديو راني مسجلاته ومصوراته، غادي نحطه لكم ان شاء الله. بزاف اقتصادي وبزاف بنين، وغير بهذاك الطرف الصغير غادي ديروا به طبق عائلي. غير قعدوا معايا ان شاء الله وتشوفوا les vidéos. Voilà جبن، سمحوا لي الزيتون تاعي طاب، تجمر لي غاية. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، تكونوا استفدتوا معايا وتوانستوا. الى.